طبعا انتوا شفتوا العنوان من بره الف ليله وليله، فاستغربتوا ان احنا المفروض بنتكلم في وعي وكده. طب ايه علاقه الف ليله بالموضوع؟ الف ليله وليله هي مش القصه اللي احنا عارفينها، لا هي قصه كل اب وام بيعيشوها، وبالذات الامهات يعني. الف ليله وليله هي اهم الف ليله كل ام بتعيشها، وطبعا معاها الاب. طب ايه هما القصة؟ الالف ليلة دول او الالف يوم بمعنى اصح، هما ال270 يوم اللي هما بتوع الحمل اللي هما ال9 شهور، و730 يوم اللي بعد الحمل اللي هما تقريبا سنتين عشان نشوف البيبي يحصل فيه ايه. طيب النهاردة احنا زي ما متعودين نجيب حد لازم يكون متخصص، ومتخصص بالنسبة لنا في الموضوع ده يبقى دكتور، والدكتور هيقول لنا طيب ايه الحاجات اللي مهمة في ال270 يوم اللي في الاول، وايه الحاجات اللي مهمة في ال730 يوم اللي بعد الحمل. طب ليه اصلا هم مهمين؟ عشان احنا بنفوت حاجات كتير جدا. اغلب الامهات تهتم بالاكل، ياكل ايه، يشرب ايه، يشرب، يرضع، صناعي مش صناعي، طب اعمل ايه، طب اوجهه ازاي. كل الكلام ده بيدخل يا اما في الصحة العقلية، الصحة الجسدية، الصحة البدنية، وكمان المنتاليتي بتاعته، انا سلوكه ازاي هتحكم فيه. فكل ده ليه تأسيس من الاول. يعني احنا المفروض نبقى عارفين ان في تأسيس من الاول، من اول الحمل لحد ما يبقى عنده سنتين، لان دول اهم ايام في حياتنا كلنا. النهارده بشرفنا دكتور اسامه حسين، استشاري طب الاطفال وحديث الولاده. ازيك يا دكتور؟ اهلا وسهلا. اخبارك ايه؟ الحمد لله بخير تمام. ايه رايك في المقدمه؟ لا جميله طبعا، وحضرتك لمست الواقع يعني. هو الحقيقه دايما يعني اي حد بيشتغل في مهنه الطب بيدور على الاسباب المرضيه او الاسباب للحاله المرضيه او للمشكله، او مش شرط تكون مشكله يعني، بس بيدور على الاسباب قبل ما يفكر انه مجرد يعالج اعراض او يعالج مسكنات. وبالتالي يمكن القصه معقده شويه لما نيجي نتكلم على الاطفال بشكل عام، لان في مشاكل كتيره جدا كلها مرتبطه، او مش شرط بتكون مشاكل، تغيرات، اختلافات، يعني الناس بتشوفها معوقات في تربيه الاطفال او في صحتهم بعد كده، ولكن هي بترجع الاسباب لورا فتره طويله قوي. لما نيجي نتكلم مثلا واحد معدته فيها مشكله او جهاز هضم فيه مشكله، بنقول له كلت ايه امبارح او كلت ايه اول امبارح. لكن لما نلاقي مشاكل كتيره او حواديت كتيره قوي داخله في بعض، بنرجع لورا فتره طويله، يمكن نرجع لورا ال1000 يوم دول اللي حضرتك اتكلمت حصل عليهم. ايه فيهم؟ بالظبط كده، او ال1000 ليله وليله. يعني الحقيقه فعلا هم 1000 يوم، اللي هو 9 شهور حمل في 30 يوم، يعني 270 يوم. والسنتين الأولى في حياة الأطفال اللي هم 24 شهر في 30 يوم، اللي هو 730 يوم، أجمليهم 1000 يوم. 1000 يوم. بالظبط، هم دول بقى بيشكلوا جزء كبير قوي من حياة الطفل وحياته في المستقبل كمان. لأن فترة الحمل دي أهم فترة طبعا، بيتكون فيها الطفل لكل حاجة قدام. مش بيكون بس إنه يعني بينمو ويكبر وزنه وحجمه، لا بيبقى في كل شيء داخله، ابتداء من صحة الأم نفسها، اهتمامها بالصحة النفسية كمان، مش بس مجرد الصحة البدنية أو التغذية أو الوقاية كمان برضو. يعني حاجات كتير قوي بتفرق بالنسبة للطفل ده لما يتولد، فلازم نرجع معاه الأول خالص. ويمكن كنا بنتكلم قبل التسجيل في اطباء الولاده واطباء الاطفال، ويمكن بره في علاقه، في حاجه مفترض مشتركين فيها ولا لا؟ بالظبط. طب يا دكتور، هو اصلا في علاقه يعني مفترض تبقى ما بين دكتور النساء اللي الستات بتتابع معاهم الحمل ويبقى في تواصل بينك وبينه؟ هي حاجة مهمة يعني هو ولا؟ طبعا العلاقة والتداخل بين النساء والأطفال، أو يمكن الولادة أكتر والأطفال، لأن ممكن تخصص الولادة في طب مختلف يعني، أو منفصل عن تخصص النساء شوية. ممكن يبقى طبيب بس طبيب ولادة، ويمكن بره نتكلم في 20-30 سنة فاتوا في تخصص اللي هو ما حول الولادة. في دكاترة متخصصين في الحتة دي، بيبقى دارس ولادة ويمكن حمل شوية مع أطفال حديثي ولادة، تخصص اللي واخد المنطقة دي. يمكن اللي بيتعاملوا معانا واحنا كنا بناخد موضوع الحضانات من أولها خالص، من أول بداية مبادرات الحضانات في التسعينيات وكده، كان بندرس الكلام ده خارج مصر من أطباء اللي هم ما حول الولادة، اللي هو بيبقى طبيب دارس اتنين. فعشان كده العلاقة بين الاتنين بتبقى واحد واخد الاتنين مع بعض، مبقاش فيها دايما يعني الفرق ده الدكتور النساء خلاص ولا دكتور الأطفال يشيل، لا بيبقى هو شايل الهمين مع بعض يعني. طب الأمهات قبل ما ندخل على مرحلة الولادة، ال9 شهور بتوع الولادة،
ايه الحاجات المهمة اللي لازم الدكتور اطفال يبقى عارفها، لازم الام تقولها لدكتور الاطفال، لازم هو اصلا يبقى عارفها، لازم هي تاخد بالها منها تعملها مع البيبي هو جوه خلاص. طبعا كده كده هي اكيد سألت الدكتور النساء 6000 سؤال و... وقالت له كل التخوفات وكل الحاجات. ايه الحاجات بقى اللي مهمة كدكتور اطفال بتفرق معاك من دكتور النساء؟ هي طبعا دكتور نسا بيدي لك الملخص في اللي حصل في اثناء الحمل يعني، بس هنتكلم يمكن بمجال اوسع شويه الام نفسها واهتماماتها، ومن وجه كلام الام مباشره، لان الام لها دور مهم في اختيار او في قرارات الطبيب النساء برضه. هي بتخش في القصه دي كاختيار كرأي. يمكن لما اتكلمنا قبل كده عن موضوع القيصريه، الام لها دور في اختيار وطريقه الولاده، وكان احيانا بتكون هي عامل مؤثر او وسيله ضغط، انا عايز اولد قيصري مش عايز اولد طبيعي، على عكس ما كان بيحصل زمان يعني. وبالتالي لها دور كبير في الاختيار، مش مجرد بس ان هو قرارات دكتور النساء. طبعا بيفرق كتير جدا التغذيه بتاعتها طبعا، لان دي بتاسيس الام، تاسيس للطفل نفسه. بيفرق كتير اسلوب حياتها، نمط الحياه نفسه، الراحه، المجهود الزياده عن اللزوم، الرياضه مطلوبه، التدخين طبعا بيفرق، التطعيمات اللي بتقي الطفل بتديها الام بتقي الطفل بعد الولاده. على سبيل المثال مثلا تطعيم زي الثلاثي بياخدوه الاطفال، اللي هو ثلاثي الفيروس، بتاخد سن سنه وسنه ونص. الست بتاخده في الحمل؟ هي ما تنفعش تاخده في الحمل، لان هو تطعيم فيروس حي موهن او مضاعف يتعارض مع الحمل، لكن المفروض تاخده قبل الحمل، حتى في سن قبل الزواج. قبل ما تفكر. والتطعيم ده دخل مصر اصلا، هو تطعيم ثلاثي الفيروسي اللي بيقي من الغده النكفيه والحصبه الالماني. قبل كده كان حصبه لوحده. دخل الثلاثي ده مصر سنه 99 وبدا يمشي ساعتها، بس طبعا الامهات اللي هي مولوده ما قبل 98 ما خدوهوش. ينصح ياخدوه البنات في سن ما قبل الزواج عشان يحمي اطفالهم من هذه الامراض يعني. وبالتالي ده مع تطعيم التيتانوس، وده بيتاخد عادي في الحمل. ده بيقي الطفل من مرض التيتانوس. ممكن تاخد تطعيم انفلونزا بيقي او يقي الطفل من تطعيم من انفلونزا. بينصح كمان اكتر، ودي يعني شويه لها علاقه، اللي هم افراد الاسره، لان لما الطفل الاكبر سنا منه لو له اخ اكبر وراح المدرسه وجاب فيروس او عدوى بيعد الطفل الصغير، ودي اكثر حاجه بترعب طبيب الاطفال. اكتر حاجه ترعبه ان الطفل المولود ده ياخد عدوى من الناس اللي حواليه بالظبط، او الاطفال اللي حواليه او هكذا. فبالتالي التطعيمات، التغذيه، الراحه النفسيه بتاعت الام، الحاله النفسيه بتاعتها دي اكتر فتره طبعا تدلع فيها يعني. ان هي بيبقى الحاله النفسيه ثبت حتى بالدراسات ال4D بالسونار، ان الطفل نفسه بيبقى فيه رد فعل عليه لو الام اتعصبت او توترت او من في تاثير نفسي مؤقت طبعا وارد، كل الناس بيعدي عليها ضغوط في اليوم بتاع، لكن تاثيرات نفسيه مستمره لفترات طويلة طبعا لا تأثيرات وهكذا. لدرجة ان كلام الام مع البيبي او انها تغني او تتكلم وهي حامل او هيبقى في يعني ميوزك، وده مش يعني ده بجد مش رفاهية. ميوزك او مثلا حاطين صور كده بيبي مكشر ولا تلاقيه كانت مامته منكده عليه. في رد فعل لما درست الموضوع بال4D بتبين ملامح الوش وهكذا يعني. يمكن اكل الام برضو بيفرق جدا كناحية تغذوية بالنسبة لها، الغذاء المتوازن المثالي بالنسبة للام. والطفل طبعا بيتاثر باكل الام. يمكن الطفل بيحب حاجات الام كانت تاكلها في الحمل، بيتذوقها معاها، وبالتالي بيطلع وثبت ان في علاقه بيحبها. في اطعمه معينه لما الام تتذوقها بيحبها الطفل، زي الفسيخ يحب الفسيخ ده. فطبعا كل دي عوامل مؤثره، كون انها تكلمه والراحه النفسيه وهكذا، كل دي عوامل مؤثره بالنسبه لاختيار طريقه الولاده طبعا. وبتفرق طريقه الولاده زي ما اتكلمنا. دي موضوع تاني، خناقه. لا خناقه يعني مش عايز اقول خناقه طبعا بمعنى خناقه يعني، بس هي الجدل ما بين ناس كتير. وطبعا انا شفت حضرتك فيديوهات كتير بتتكلم على القيصري. لا ليه القيصري لا؟ راحه للام. ليه بتعترضوا؟ ليه بتقولوا يعني دكتور النساء قال ان هو يبقى قيصري، ما يبقاش قيصري ليه؟ والطبيعي حلو في ايه ده كله وجع؟ هو طبعا عشان برضو نحمي الطبيب اللي هو بياخد قرار زي ده. ممكن في اطباء ما زالوا بيولدوا طبيعي وبيدافع عن قراره، وفي امهات ما زالت متمسكه بالولاده الطبيعيه. ما في قطاع كده موجود يعني. بس عشان الاثنين ما فيش حاجه في الطب متسابه كده للراي، بس راي طبعا ده له احترامه، لكن لازم في حاجات يعني تفوق الكلام ده أهمية زي البروتوكولات. يعني في حاجة اسمها بروتوكولات طبية، يمكن في الفترة الأخيرة نسمع عنها كتير.
يمكن من خلال مشروع التأمين الصحي الشامل وهيئة الرعاية الصحية حاطين بروتوكولات. لأن النهارده حامل ده ليه في دليل علمي موثق اللي هو الأدلة يعني الأدلة المبنية على أدلة علمية قوية. يعني معلومة مبنية أو قرار أو بروتوكول مبني على دليل علمي قوي. وبالتالي ده بقى له الأولوية، وبعدين يليه رأي الطبيب، وبعدين رأي المريض. مش أقلهم أهمية، بس أقلهم إن أنا أخد فيه قرار، لأن دي يخضع ممكن لحاجات وده يخضع لحاجات. مش هقول أهواء، بس طبعا مش بقوة الدليل العلمي. فلما الدليل العلمي يقول والله دي ولد قيصري، طب بناء على إيه؟ 1 2 3 قسنا كذا وعملنا كذا والسونار الفلاني طلع كذا كذا، دي تولد قيصري خلاص. ده دليل علمي بناء على البروتوكول ده هتولد قيصري، بيمر بكذا مرحلة ويتخذ القرار. عشان كده في دول كتيرة قوي يحصل فيها نوع من الربكة، واللي يعملوا حملات تحسين أداء وبتاع لما المعدل الولادة القيصري يزيد عن 15% مثلا. يعني هو بره بيبقى قانون يعني ممنوع مش ولا؟ قانون، لا. انت ما تقدرش تمارس الطب بدون بروتوكول. يعني ما اقدرش اقول مثلا انا شايف كده. انا شايف كده لو في البروتوكول بيقول كده او المعلومه العلميه المدعمه بالدليل العلمي القاطع، خلاص ده ما حدش يقدر يتكلم فيها، ما حدش يغيرها، ولا الطبيب ولا المريض. ده بيبقى خلاص، ده لمصلحه المريض ومصلحه المجتمع بشكل عام يعني. لكن ممكن لو بدأ الدليل العلمي قال ان ممكن الطبيب يقول دي او دي، ده له اختيار، فالطبيب بيختار الافضل. لكن ده العلمي فوقيه والمريض بعديه. المريض ممكن لو في دليل علمي ادى مساحه ان المريض يختار. فمثلا لو قال له والله انت الحقنه العضل زي الحقنه الوريد، المريض يختار تقول تحب اني في دول. لكن لو قال ما ينفعش فيك علاج غير الحقنه العضل، ما اقدرش المريض انا مش هاخد عضل، الوريد مقفول، الوريد فيه مشكله يعني بالظبط كده. فالطب المبني على دليل، ودي حاجه عربيه على فكره قديمه. يعني احنا الطب العربي القديم كان بيتكلم على الطب المبني على الدليل، دي مش حاجه بدعه. لما بره يتكلموا على الطب المبني على الدليل او الايفيدنس بيز ميديسن، دي العرب نفسهم سبقوها. انت خدت قرار ليه؟ وده في الاخر لمصلحه المريض ومصلحه ابنه، والكلام ده ما يقدرش يقول ان انا ما يغيرش فيها شيء، سواء كان قرار الطبيب صح او كان قراره فيه نوع من توفير الوقت مثلا في الولاده، او الام شايفه ان ده اريح ان انا اخد حقنه انام واصحى الاقي ابني جنبي من غير طالق ومن غير كلام من ده. وفي وسائل جديده للتسكين والكلام ده. دي في الاول والاخر مصلحه شعب. ما نقدرش نقول ان احنا من الدول العاليه قوي في نسبه القيصريه، واحنا كاطباء حريصين على الام وعلى الطفل وعلى المجتمع بشكل عام ونسكت يعني. فده لازم نقول راينا. بس برضو في الاخر الناس برضو هتسمعنا دلوقتي تقول لك انت برضو ليه مالها القيصريه؟ انا باخد بنج وبتولدني وخلاص، الطبيعي كلها وجعه، استفدت انا ايه بالطبيعي؟ هو الطبيعي مفيد؟ بص اقول لحضرتك على حاجه. في احيانا لما يبقى حاجه تؤثر على صحه الناس او تاثر على المجتمع ككل، هنا لازم بيبقى فيه تدخل. يعني بقى انت النهارده مش هتقدر تسيب واحد يخرم السفينه وتقول ده مزاجه وحريتي، ما الناس كلها هتغرق. ده نفس الكلام، نفس الفكره. زي ما تقول البس الحزام واخدك مخالفه، انا باخدك عشانك انت. انت لما الشر يحصل لك حادثه هتبقى ليك انت وتبقى على الدوله برضو. فانا برضو بعاند ما لبست الحزام وما عملش الكلام ده يعني ده مش عايزين نقول ده يعني نوصفها بالحاجه مش مظبوطه. ايوه. ليه بقى الطبيعي حلو؟ الناس تسالك اديني ميزه في الطبيعي واحده. لا هي ميزات كتيرة طبعا. الأم اللي بتولد طبيعي طبعا أكثر حماية من مضاعفات الولادة ونزيف ما بعد الولادة ومن أمراض الأورام، والطفل نفسه بيبقى مناعة أكتر، وبيبقى أقل عرضة أن يخش حضانة أو يحصل صعوبة تنفس، وأقل بالتالي تعرضا لمضادات الحيوية لما بيخش الحضانة، واقل بعدا عن الرضاعه الطبيعيه لما يخش الحضانه ويضطروا يدوا لبن مش لبن الام. واخد بالك؟ وبعدين بيخرج من الحضانه برضو ممكن ما يقدرش يكمل رضاعه طبيعي، ومناعته تبقى متاثره وابتدي يبقى عرضه لامراض تانية، فمناعته اتدمرت. فطبعا بيبقى فيه تاثير كبير. طب هو بيكسب مناعته ازاي اصلا من الحمل الطبيعي؟ هو الحمل الطبيعي بيبقى فيه احنا يعني جزء كبير قوي من مناعه الجسم، والناس كلها بتتكلم بقى لها سنين في قصه الكائنات الدقيقه اللي عايشه معانا، معظمها بكتيريا بعضها فطريات عايشه معانا. عدد ضخم جدا من الخلايا البكتيريه والفطريه والفيروسيه عايشه فوق جسمنا، بسمى المايكرو بيوتا. المايكرو بيوتا دي تشكل مليارات من الكائنات عايشه معانا، يمكن من عددهم ما اكتر من خلايا جسمنا طبعا احنا اللي عايشين معهم يعني. بالعكس معظمها في الجلد، وجزء كبير منها في الجهاز الهضمي، وفي باقي اجزاء الجسم. دي لها دور رهيب في المناعه وفي الوقايه،
ودي بتتكون معانا اثناء الولاده، يعني هو الطفل نازل بياخدها وهو نازل اثناء الولاده، وبعدين يبتدي يكمل اثناء الرضاعه، وبالتالي خدها من الممر او عد طبيعي. وبعدين الميكروبيوتا دي بقى سبحان الله هي بتتكون من مجموعه متجانسه، يعني المجموعه دي مش اعتباطا. لما اقول مثلا كذا مليار بكتيريا على كذا مليار فيروس على كذا مليون بتاع دي، ولازم دي نسب دي متجانسه بينهم بعضها، مش متاخده اعتباطا. وفصائل البكتيريا لها فصائل برضو، فصائلها نفسها بنسبها وتوافقها مختلفة جدا في الأعمار. الطفل الرضيع غير الطفل الأكبر غير الشيخوخة والكلام ده. فالنسب دي بتختلف حسب العمر وحسب الاحتياجات وحسب يمكن المجتمع والكائنات البكتيريا اللي عايشة فيه. فدي ما خلقتش اعتبارا، كل ده اعتباطا، كل ده بنفقده لو ولدنا غير الطريق الطبيعي، يعني لو طلع من البطن ما فيش البكتيريا وبعدين ممكن نتعرض لمضادات حيوية في الحضانة عشان مثلا. ده في الحضانة. وده برضو بيشمل سوء استخدام المضادات الحيوية. ده برضو ليه؟ لأنها بتقتل الكائنات دي اللي هي الحميدة، مضاد حيوي ومضاد بكتيريا يعني ونتعب بعد كده عشان نبنيها تاني بشهور وناخد أدوية تانية وهكذا. بالظبط. وكده دخلنا في سكة ان انا برضو حتى استخدام مضادات حيوية بدون داعي او بدون اخذ رأي طبيب او بدون يكون تأكد من الأعراض. طيب يعني كده الناس عرفت موضوع القيصري. اخر سؤال بقى قبل ما نعدي مرحلة الولادة، في ناس كتير ساعات بتقلق من الصفرة، يعني الصفرة بتاعه، وتلاقي ناس تقلق من موضوع فصيلة الدم. طب انا فصيلتي او مثلا مش عارفة ايه، هل الموضوع ده مقلق؟ هو الحقيقة طبعا هي حاجة كويسة جدا الناس بتقلق، يعني معنى الناس تقلق مع الناس بدأ يبقى عندها معلومة، ومعنى عندها معلومة حتى لو القلق اوفر شوية احنا بقى مبسوطين احسن من الناس تبقى مش مهتمة. يعني احنا يمكن عاشرنا على اساس طبعا يعني احنا كبار في السن قوي، فاحنا عاشرنا الفترات ناس كانت مبقاش فاهمة يعني ايه صفر. يمكن كمان من الحاجات اللي كانت أسوأ اللي كان في اعتقاد ان الناس الطفل ما تعرضش للضوء خالص وقعدوه في ظلام ما يكتشفوش الصفر اصلا لحد ما توصل مستويات عالية جدا ودور الطفل. فطبعا كل الناس بدأت تقلق من الصفرة، دي علامة كويسة، ويقلقوا ويحللوا وكلام من ده. الصفرة طبعا في صفرة فسيولوجية، ودي مرحلة اكتمال نمو طبيعية جدا، وجودها في أرقام معقولة مقبولة. ده مسموح بيه، بالعكس ثبت إنها مفيدة للمخ والأعضاء الجسم، ومرحلة وبتعدي وتخلص. طبعا أكيد بتبقى أعلى في ظروف مرضية معينة، بتطول شوية زيادة عن اللزوم في بعض الحالات، لكن معظم الوقت بتعدي. أولا الصفرة ملهاش أي نوع من العلاج خالص، ملهاش أي نوع من الأدوية خالص. الصفرة مسألة وقتية وبتعدي، ولو علت نسبة معينة بيخش الطفل حضانة حسب الرقم اللي بيطلع في التحليل وحسب عمر الطفل، يعني بتبقى زي كيرف كده أو منحنى بيتحط عليه الرقم حسب العمر، يتقاس كل شوية بحيث يتقاس مثلا كل يوم يومين ثلاثة. اما طبيب يلاقي عدت مرحلة يعني بقت في الأمان بيبتدي يقول خلاص احنا كده مفيش قلق. بس ملهاش لا أي أدوية ولا لها علاجات ولا لها لمبة زرقاء، كان ترند زمان لمبة زرقاء أو يتعرض للشمس لمبة موف كده ولا حاجات من دي، ملهاش أي علاقة خالص. هي مجرد بس مسألة وقت أو قياس لو احتاج حضانة في حالات قليلة شوية. طيب الولادة حصلت قيصري أو طبيعي بقى يعني أيا كان، والطفل عنده صفرة، هل الطفل عنده صفرة ما ينفعش ياخد تطعيمات؟ لا، الطفل عنده صفرة ياخد كل التطعيمات عادي. مفيش مشكلة. والطفل اللي خارج من الحضانة بياخد كل التطعيمات يعني بدون استثناء يعني. بس هو ما بياخدش شلل الأطفال جوه الحضانة، لكن بياخد بعد ما يخرج عادي ياخد بقية كل التطعيمات بياخدها عادي. في تطعيمات بياخدها في الحضانة زي كبدي بي، وإن كان يعني الأطفال المبتسرين بيتأخر شوية، لكن كل التطعيمات بتاخد عادي، مفيش مشكلة خالص. طب نبدأ بقى خلاص، يعني احنا الطفل طلع الحمد لله سليم ومفيش صفرة. اهم التطعيمات كده يعني اول يوم، اول ساعة اول ما البيبي يتولد، ايه الحاجات اللي لازم بالنسبة لحضرتك كدكتور اطفال لازم تتأكد منها من اول ما يخرج كده من العملية او من الطبيعي؟ يعني اول حاجة كده نطمن عليها. اول حاجة تمام. هو طبعا دلوقتي في حاجة كويسة جدا ان الناس بقت واعية، وده اطباء النساء الزملاء شغالين في النساء، انه الطفل بياخد تطعيم كبدي بي في اول يوم، وتطعيم جرعة صفرية يعني في اول يوم. ودي طبعا حاجة كويسة جدا. وبرضو كلهم او معظمهم يعني بيدوا الطفل اسمها حقنة اسمها فيتامين كاف، ودي مانعة للنزيف، ودي كل الأطفال بتاخدها. دي حاجة برضو كويسة جدا إن الأطباء الزملاء في النساء بيدوها. وبرضو الأم زيادة في التأكيد بتسأل الطفل خد حقنة فيتامين كاف وخد تطعيم الأولاني ولا لأ، وغالبية الزملاء ما كانش كلهم يعني بيدوها لها. ده أول يوم. وبعدين خلال الأسبوع الأولاني بياخدوا تطعيم تاني اللي هو بيبقى تطعيم في الكتف اللي هو تطعيم الضرن، ومعاه نقط شلل الأطفال.
بيضاف ليه طبعا حاليا، وده الكلام ده بقى له يمكن حوالي 8-9 سنين، بيتعمل تحليل من كعب الرجل للامراض الوراثيه. بيتعمل كذا مرض وراثي بياخدوه في مكتب الصحه برضه مع التطعيم التاني ده، وبيعملوا تشيك عليه وبيشوفوا اذا كان في امراض وراثيه اكتشفها مبكرا. وطبعا دي حاجه موجوده بقالها سنين، وموجوده بره مصر بقالها سنين اكتر بكتير، والامراض الوراثيه اكتر، والدوله كل مدى بتتوسع في عدد الامراض الوراثيه اللي بتعملها الاختبار ده، بحيث تكتشف مبكرا وتتعالج مبكرا. ده بيقي انها تتشخص متاخر او يبقى في مضاعفات بعد كده. الذكور يعني الاطفال الذكور المفروض يتطهر امتى وامتى ما نطهروش برضه؟ يعني ده سؤال دايما بيتسال. يعني اطهره دلوقتي ولا استنى 40 يوم ولا استنى شهر ولا استنى اسبوع؟ هو 40 يوم طبعا ده ترند يعني، او حاجه يمكن فرعونيه. احنا ده ال 40 ده فرعوني شويه. 40 دي عاده فرعونيه، زي نعمل المريض المتوفي 40 يوم 40 يوم او الطفل مثلا يطعم بعد 40 يوم، اي حاجه 40. والحقيقه طبعا من ضمن الحاجات ان انت في حتى مش بس في الطب، يعني يمكن لما بتحط يعني مستهدف خطط معينه للتعامل مع الامراض والوقايه منها، برضو بتراعي المعتقدات الاجتماعيه. بيسموها يعني الايه، ان انت بتتماشى مع المجتمع، مش حاجه وحشه. فكان زمان في ال40 يوم كانوا بيدوا التطعيم اللي بيتاخد في اول اسبوع ده، اللي بتاع الضرن، هو الكاس بتاع الضرن اللي في الكتف ده بتاع الضرن. كان بيدوه في 40 يوم. ده ايه تماشيا مع يعني ايه المجتمع عارف ال40 عشان ما ينسوش يعني. ولكن قدموه شويه طبعا عشان يبقى يتاخد مع المجموعه الثانيه، يبقى كلهم مع بعض في وقت واحد، فخلوه في الاسبوع او قبل الاسبوع عشان الاسبوع عندنا برضه. فانت بتتماشى مع المجتمع في البتاع بما لا يضر الطفل، وفي نفس الوقت بيبقى ايه ماشي مع الارقام اللي احنا حافظينها يعني، عشان برضو كل المستويات المجتمع. وبالتالي طهارة الطفل برضو يتقال 40، مفيش ضرر يعني. لو الناس هتقدر 40 ايه المشكلة؟ بس في ناس ترند الطاهر بعد الولادة مباشرة، او في ناس بتطهر يوم الولادة مباشرة. بيعتمد ان في عوامل تجلط واخدها الطفل من الام وحاجات زي كده. بس طبعا في امراض نسف نادرة ممكن يتسبب في نزيف وكده، بيفضل طبعا يعدي كام يوم نطمن الطفل ماشي كويس، ما حصلش نزيف من السره، طمنا مفيش امراض نزف، نتاكد خد حقنه فيتامين ك في مناعه النزف زي ما قلنا، فيبقى كده انا في وقايه اكتر من النزف. فعدينا في فتره اما في الصفرة. طبعا الصفرة فيسيولوجيا ما تضرش، ما تتعارضش مع الطهاره، لكن لو ما كانتش فيسيولوجيا اكتشفنا، ودي حالات نادره يعني، بيبقى صاحبها امراض تانية برضو نستنى شويه. هو عامه الطهاره في اي سن 40 و50 و60 وشهرين وثلاثه مفيش مشكله فيها، والاحساس واحد في كله يعني، عشان ما يبقاش الاعتقاد موضوع الاحساس يعني. طب هنقول مش اول اسبوع، هنقول اول شهر الام خلاص، او اي ام، وبالذات اول ام عامه بتبقى محتاسه، واكتر حوسه بالنسبه لها بتبقى انا مش عارفه هو كويس ولا الكحه دي تمام ولا لا، صدره كده تمام، صوته ولا لا. هو الاسئله اكيد جالك 6000 تليفون الساعه 3 و4 الفجر. بس مش عايزين نخوف الناس. ايه الحاجات اللي الامهات لازم يعني تتوقع انه ده طبيعي انه لازم يحصل اول شهر؟ يعني وجع مثلا في البطن، الحاجات الطبيعيه اللي ممكن تحصل، بس هي بالنسبه لهم تبقاش طبيعيه. بالظبط كده. هو طبعا اول ام، بالذات اول ام طبعا، واول زياره للطبيب، ودايما كان بره يعني يسستموا كده لزياره الطبيب ان هو ايه، بيشوف المريض في ربع ساعه او 10 دقائق مثلا، يعني عشان ضبط التايمنج والحجز. والناس اللي بتلتزم بحجوزاتها دي اللي بتلتزم جوه نص ساعه لا يعني قصدي اقول يجي في ميعاده يعني، فهم حاطين لها تايم معين يعني. بس اول زياره دي بيدوا التايم اوسع، عشان الطبيب هيتكلم ويشرح ويقول لها ما تقلقيش مثلا كذا ده طبيعي وكذا طبيعي. فبتبقى مساحه الوقت الاول زياره لاول ام دي مفتوحه شويه. فمن ضمن الحاجات طبعا بيفهمها كل التفاصيل دي، وطبعا لبس يلبس ايه وما يلبس ايه، سؤال وبعدين احنا دلوقتي نصيف ولا لسه، طب نشتي ولا طب البس كام قطعه، وتطلع بقى الترند والنكت بقى اصلا ما اخدتهاش في البتاع، كنت غايب في المحاضره دي والكلام ده كله. فدي من ضمن الحاجات. طبعا اعرف البرد ده عنده برد ما عندوش برد، ده اسهال ولا مش اسهال، طب التواليت بتاعه بالظبط كده. الاسئله دي كلها طبعا دي، ونمط النوم بتاعه. ففي اسئله كتير زي ما انت بتقول، اذا كان الطبيب في ال 270 يوم بيتسال 6000 بتاع النساء، فبتاع احنا في ال 730 فطبعا لا نسال قدهم 3 مرات نسائيه. فلكن ده طبيعي ان بتديها في الاول للحاجات المتوقعه، عشان ما تبقاش قلقانه لما يظهر حاجه او تتعامل معاه بشكل خاطئ يعني. طب هنعدي شويه نجري
هو اهم سؤال بيجي بقى بعد الام، بعد الرضاعه الطبيعي والصناعي، ورضعت طبيعي ولا صناعي ولا، بس طب والله السؤال مهم برضه، صح انا نسيت اساله، الصناعي ولا الطبيعي؟ انا عارف ان اكيد الطبيعي، أيوة. بس ليه الطبيعي؟ عشان أنا سمعتك قبل كده قلت ان الطبيعي في حاجات حتى الان احنا ما اكتشفناهاش طبعا. في خلقه ربنا في اللبن بتاع الام. هو الفكرة بس ان انت لما تدي صناعي بناء على اساس نفس الكلام اللي اتكلمناه، نولد قيصر بناء على اساس علمي. انا ادي صناعي ليه؟ بناء على اساس علمي. أنا مش حامي يعني هو طفل محتاج مش هقول له لا، لكن بناء على اساس علمي. ايه الاساس العلمي؟ انه محتاجه ان رضاعة الام غير كافي. طب هفسرها ازاي؟ ما اقدرش افسرها غير ان انا بمتابعة نمو الطفل، وده ده الحاجة الوحيدة اللي اقدر اثبت فيها ان الطفل ده محتاج لبن صناعي. ما اقدرش اعتمد على تخمين او ان الام سمعت كلام من الناس المحيطين بيها. وخد بالك يعني احنا عندنا في المجتمعات بتاعتنا في ميزه عظيمه جدا، ان دايما مع الولاده بيجمع حوالين ناس كتير. الحقيقه بتبقى ميزه كبيره جدا، بيعملوا يعني دعم نفسي للام ومعنوي، وبيساعدوا بخبراتهم وبيدوا اطمئنان، وبيساعدوها في حاجات كتيره يمكن لو الواحده ما تقدرش تعملها هي او الاب. فطبعا ده ميزه كبيره قوي. بس الناس دي برضو لو عندها برضو معلومات ما هياش دقيقه قوي، ممكن يبقى في تاثير عكسي. ولو حد برضو قال ان الام لا انت ما عندكيش لبن، بيأثر عليها نفسيا جدا، فده بيبقى عيب تاني. ودايما كل حاجه فيها ميزه. هو اصلا في حاجه اسمها الام ما يبقاش عندها لبن؟ ربنا ما خلقش ام ما عندهاش لبن الا في حالات مرضيه خطيره، يعني حاله مرضيه واحده في العنايه المركزه مثلا بعد الولاده. طب ما هم بيحكموا منين ان مفيش لبن؟ انه الطفل بيعيط، انه بيطلب رضاعه زياده، انه مثلا الوزن ما زادش، يعني واخد بالك ازاي. فطبعا بيدوا انطباع انه لا ده ما بيشبعش، او ان لسه ما نزلش لبن. في مقوله بقى شهيره متوارثه ان اللبن ما بينزلش قبل 3 ايام، فعلى ما ينزل اللبن يبقى ايه نديله رضعه مساعده. هو طبعا مفيش الكلام ده، هو اللبن يعني بينزل من اول ما الطفل يرضع. وانا عايز اشوف يعني شفنا يمكن احنا في التسعينيات انه لبن السرسوب معروف بالظبط. كانت في التسعينيات شفنا الطفل بيتولد في أوضة الولادة والأب حاضر، والطفل بينزل من بطن الأم قبل ما يقطعوا المشيمة، ممكن بيحطوه على صدر الأم. والطفل بيبتدي إن هو يدور في المحيط بتاعه، بيشم ريحة اللبن، وهو بيكتشف الحلمة وبيمسكها وبيبتدي يمص بتلقائي وخلاص. واول ما بدا يمص اللبن ده بيتصنع بناء على ايه؟ في احساس بالمص الطفل في مكان الرضاعه حلمه الام، فابتدي الاعصاب اللي في المكان ده تبتدي تنبه الغدد بتاع افراز الهرمون بيتصنع في ثواني، يبتدي يتكون لبن، يتصنع اللبن مع كل مصه يتصنع لبن، كل مصه يتصنع لبن، المصنع يشتغل، يبتدي اللبن ينزل للطفل. مفيش ما بتجيبش لبن، مش هيشتغل من غير ما البيبي يعني يمص بالظبط كده. فبالتالي ممكن قوي طب القيصري مش هنرضع؟ لا طبعا ممكن، لان الطفل ممكن يستنى 3-4 ساعات بالمخزون اللي معاه على ما يرضع، مفيش اي مشكله خالص. وهل يمنع القيصري؟ لا ما يمنعش، لان البنج بيروح في اقل من ساعه، فخلاص خلصنا. فده زي فرض ان البنج ياثر في الطفل، يعني ما بيأثرش ان البنج ممكن يأثر بالظبط كده. بس هي الام تعبانه مش تعبانه ممكن ترضع وهي على ظهرها او على جنبها، مفيش مشكله خالص انها ترضع. فمفيش اي حاجه في هذا المجال، ومفيش ما عندهاش لبن، ومفيش حاجه تمنع الرضاعه الطبيعي الا حالات نادره جدا جدا، وحتى دلوقتي مستبعدينها يعني. فمفيش ما عندهاش لبن. دلع يعني مثلا؟ لا مش دلع، هي مفاهيم خطا بس، والناس يمكن اللي حواليها مش عاملين دعم. وعشان كده في تخصص اسمه استشاري رضاعه طبيعيه، بتبقى مطلوب تبقى مش شرط تبقى طبيب، ممكن تبقى طبيب او طبيبه او زي اللايف كوتش كده في النفسي بالظبط. كوتش رضاعه طبيعيه دي بتشجع. وممكن يبقى ممرض طبعا، ممرضات. ودي يمكن على فكره فكره الالف ليله وليله دي مش من اختراعي ولا اختراعك، معلش مع احترامي الشديد يعني. هي طبعا دي مبادره رئاسيه كمان حاليا، هي كانت مبادره شغالين عليها بقى لها فتره طويله، وكان دي يمكن رائده بتاعتها استاذ دكتور عبله الالف، لازم يذكر ويعضو مجلس النواب. وهي متمسكه بالمبادره دي لحد ما وصلتها بقت مبادره رئاسيه. ودي ماشيه ولها غرف مشهوره معموله في عده محافظات كتيره حاليا، للام بقى الحامل واللي بعد الولاده. وفي فعلا يعني قابلات الصحيات بداوا يتدربوا، وبداوا ازاي يقعدوا مع الام وازاي يدعموا الرضاعه الطبيعيه. وهي نفسها استاذ دكتوره عبله ربنا يديها الصحه لحد النهارده بتتكلم في هذا الموضوع، الاهتمام بصحه الطفل طبعا في كل الكلام ده، بحيث يبقى نحاول بقدر الامكان ان احنا نمشيه بالشكل الطبيعي بالالف يوم. فهي اسمها هي حتى
استاذ دكتور عبله الالفي مسميها الالف يوم الذهبيه. يعني يمكن الف ليله وليله دي بتاع انا الف ليله دي عشان الاعلام بس، ده عشان حتى اعلاميه كده. لكن هي طبعا كمان اكتر من يعني مبادره مهمه، وفي نفس الوقت عشان الناس كلام كتير. انا بحس الامهات مشكلتهم الحما والجده والكلام كتير قوي. وشفت الترند، ودلوقتي للاسف يعني في بعض الدكاتره بيطلعوا ساعات يكتبوا حاجات لمجرد الترند. يعني هو عارف ان هي مش حاجه علميه ومتاكد ان هي حاجه مش علميه، فبيطلعوا يتكلم في ده. طبعا بيأثر على الامهات. كله دلوقتي ماسك التليفون، تك تك ده انا شفت فلان بيقول كذا، انا شفت اعلام بيقول كده، وتيجي تدور على سبب علمي. طب نرجع لمنظمه الصحه العالميه، طب نروح للامريكان اللي احنا بنقول ده هم جامدين جدا وبتاع. سيبك يا عم، مش هتصدق المصريين، مصدقش، اسمع كلام فلان، هسمع صاحبتي عشان هي حصل فيها كذا. طيب خلينا نرجع لموضوع بعد الرضاعة الطبيعي والصناعي. الرضاعة بتفضل معانا 2 الناس كلها عارفة، حوالين كاملين مفترض يعني اللي قال والطب قال 2 عايز ادخل له اكل 4 ولا 6. 4 ولا 6 هو لحد اللحظة اللي بنتكلم فيها دلوقتي. كل منظمات الصحة العالمية كلها بتتكلم في 6 شهور اكسكلوزيف بريست فيدنج. يعني اكسكلوزيف حصري زي ما حضرتك عندنا حصري زي عندكم في الميديا كده حصري. فهو اكسكلوزيف بريست فيدنج. اكسكلوزيف معناه ان حتى ما اخدش اعشاب، ما اخدش ميه، حتى الاعشاب ما فيش اعشاب، ولا بونبوني ولا حته عيش ولا. كان زمان يعني اعشاب زمان من حاجه و20 سنه كان بيدوا اعشاب للطفل وبتاع، لكن كنا نستغرب حتى ما في اعشاب مستورده مكتوب عليها بعد 8 شهور. فكان الناس تستغرب ليه عندهم بره بتاع، لكن هو فعلا اكسكلوسيف يعني 6 شهور رضاعه طبيعيه بدون حاجه خالص. فده كلام لصحه الطفل، مش لان منظمه الصحه او اليونيسيف او الاكاديميه الامريكيه لطب الاطفال او الكنديه او الاستراليه او اي جهه علميه قويه فيها اسس علميه قويه تهدف لصحه الطفل اولا واخيرا. يعني فاهم تقريبا عشان اوروبا فيها مش عارف دوله ولا الاتحاد الاوروبي قال 4 شهور، فالناس قالت خلاص يبقى كلنا 4 شهور. 4 ل6 شهور. وخد بالك انهم بيتكلموا على يعني كل الهيئات العلميه بتتكلم من منطلق علمي بحت. يعني اللي بيتكلم 4 ل6 شهور في اماكن محدوده جدا، فما خدهاش ترند لينا. مع كل دول العالم ما ننساش ان ممكن يعني 70% او ما اعرفش رقم يعني، بس كتير دول فيها مناطق بيبقى لسه فيها التعليم. مش بنتكلم علينا احنا، يعني بنتكلم التعليم او العلم او الوعي او النظافه او الصحه او الكلام ده كله. فهو 6 شهور لكل البلاد، يعني 6 شهور في امريكا، 6 شهور في الدول الغنية، 6 شهور في الدول الفقيرة، في دول العالم النامي، في دول وهكذا. فهي 6 شهور لكل الجنسيات. 4-6 شهور دي يعني مقولة جايز وواخدة. احنا في زي ما اتكلمنا اي حاجة بنعملها في الطب بنعتمد على الطب المبني على الدليل العلمي. فاللي واخد بيتكلم 4 شهور ده الدليل العلمي بتاعه ضعيف. على فكرة الدليل العلمي ده بيصنف درجات A B و C و D وأقل. فاللي بياخد دي ده بيبقى السند العلمي بتاعه ضعيف. يعني واخد بالك ازاي اللي بناخد بيه احنا عشان نمشي عليه A او B لو ما في، واخد بالك. بس هم ما عندهمش محشي زينا، يعني احنا عندنا محشي عندنا كل حاجه بعد 6 خد بالك برضو. يعني هو شوف انا اقول لك على حاجه عشان برضو ما يبقاش احنا عندنا عقده او جلد الذات. يعني وبرضو عندهم في ناس باخطاء وفي ناس برضو بتفتي في حاجات وفي ناس بتتعامل غلط. يعني مش بس احنا طبعا يعني احنا برضو في بره في حاجات من دي كتير خاطئه، وفي ناس بيبقى لها اراء مضاده. بس انا بتكلم على الحاجه اللي تفيد كل الناس. طيب ليه يعني الناس تسال طب خلاص احنا سمعنا الدراسات، كفايه دراسات، ليه الطفل ما ياكلش قبل 6 شهور؟ ليه ما تاكلوش حته الواد شبطان في دي دلوقتي انا ماسكه حته الايس كريم دي ولا ماسكه؟ ما انا هقول لحضرتك على حاجه. لما يبقى الكلام ده معنى دراسه ايه، ان انا الدراسه العلميه دي بتتبنى ازاي، عشان برضه بتكلم عشان ما اقولش ثبت في دراسه العلميه. الدراسه العلميه دي درجات، من واحد عمل دراسه معينه او واحد عمل دراسه في كذا محافظه في كذا دوله، عمل دراسه في كذا قاره، واخد بالك، واخد مثلا 500,000 خد 1.4 مليون درسهم وقارن بالناس بترضع 6 شهور كامله رضاعه طبيعيه وناس اكلت قبل كده او خدت رضاعه صناعيه، وطلع ارقام تبقى دي ذات احترام. في دول مثلا في اوروبا، مثلا بتسجل المعلومات الطبيه بمنتهى الدقه من سنه السبعينيات.
الناس دي عندها ثروه من المعلومات تقدر تطلع فيها دراسات قويه جدا، واكيد دراسه لا تنكر. لما اقول لا ده بدليل لا يقبل الشك ان فعلا طفل بيرضع 6 شهور كامله رضاعه طبيعيه صحته افضل بكثير من اللي بيرضع رضاعه صناعي او بياكل قبل كده. وفي حاجات كتير قوي بتتكلم بقى عن الاكل المبكر واثاره على الحساسيه، ويمكن السمنه بيميلوا دلوقتي لها علاقه بالاكل المبكر، في حاجات كتيره لها علاقه. طيب الميه بقى، يعني خلصنا من موضوع الاكل، الميه ما ندخلش الميه ليه؟ يشرب ميه ولا عطشان يشرب اولا هي الميه في الرضاعه الطبيعيه كافيه جدا، يعني الرضاعه الام فيها كميه ميه كتيره جدا مناسبه قوي للطفل. الطفل طبعا نسبه الميه فيه عاليه في جسمه اكتر من الكبار، ودي طبيعه الجسم يعني. والام لبنها فيه هذه الكميه المناسبه ليه. هنا انا ما محتاجش اكسكلوزيف، معناها ان الرضاعه مكفيه تماما، ميه واكل، ميه واكل. ورضاعه الام كم اللبن بيزيد في الحر تلقائي كده، وكميه الميه فيه بيزيد في الحر بتزيد تلقائي في الحر تلقائي. درجه حراره اللبن بيختلف في الصيف عن الشتاء عند الام، وهكذا يعني. برضو الميه امتى؟ يعني 6 شهور، سنه؟ هو برضو لان الاكل يعني الرضاعه الطبيعيه طبعا مستمره، ومستمره بنسبه عاليه، ولازم تبقى واخده مساحه بالظبط، ولازم واخده مساحه كبيره من اكله حتى بعد ال6 شهور قلنا عليهم، يعني لازم يبقى مثلا واخده 80% 90%، يعني مش اقل من كده. وبالتالي غالبا حتى الاكل هيخش سائل في نسبه ميه كتير، مش هديله اكل صلب يمضغه طبعا يعني. فايه كده الميه موجود. طب هنعرض عليه ميه، قبلها كويس، ما قبلهاش خلاص مش مهم، لان كميه الميه في اكله كافيه. طب ياخد قد ايه حسب ما يطلب، عايز يشرب بالظبط. بس هي مقوله ان الجو حر ولازم اديله ميه عشان الجو حر، هي حقيقه مش صح. لان انا لما ابقى حران وبعرق او جسمي بيسخن جامد وابتدي اعرق، بفقد مع الميه املاح، مش هيعوضها الميه لوحدها، يعوضها الرضاعه. وتجنب بقى حراره الجو، وخصوصا ان في كتير والجو بيميل الى الحراره كل سنه عن السنه اللي قبلها، ارتفاع درجه الحراره. والاطفال طبعا لازم نشيل بقى من دماغنا خالص حته ان هو التهويه يعيا والتهويه والتخفيف يعيا، ودي ما زال الترند موجود عند الجدات، لان طبعا التكييفات الحاجات دي يعني جديده شويه نسبيا على المجتمع المصري، ففي تخوف منها، مع مقوله ان انا لما يتعرض يجي لي برد، يجي برد في عظمه، يجي برد في جسمه. بنقول لهم دايما ان في مستشفيات كلها مكيفه. يمكن احنا اول مره ناخدش مستشفيات خارج مصر سنه 95. وكان اول ما دخلنا كنا مجموعه، يعني اول مره نروح نشوف حضانات بقى وندرس الحضانات والكلام ده. انتوا ايه ده، انتوا مشغلين تكييف في الحضانه؟ طبعا. ازاي مشغلين تكييف في الحضانه؟ طب وازاي؟ لا ما هو لازم بقى في درجه حراره مناسبه. طب انتوا مش خرجوا الطفل من الحضانه وتوزنوه وترجعوه مش عارف تعملوا الاجراء وترجعوه؟ يعني ازاي؟ لا ما تم درجه حراره مناسبه، ايه المشكله؟ فكان فكرتنا برضو ان احنا رايحين واخدين الفكره دي ونسمعها ماجستيرات وبتاع، انه التكييف برضو بنخاف نفتح التكييف في الاماكن بتاع. طب لا، ما هو ايه اللي هيعمله تكييف؟ يعني في الاول والاخر درجه حراره. طب درجه حراره كام؟ ما هو فيش درجه معينه تعيي، ما هو الدرجه اللي تريح. فكره التهويه او التبريد او الهدوم نفسها هي الراحه وليس الحمايه من البرد. يعني لما اشيل كم واحط كم، واشيل غطا احط غطا، اشيل شراب واحط غطا راس، افتح تكييف درجه 22 24 26، ايه اللي يعيف دول؟ مفيش حاجه تعيف. هي درجه الارتياح ان انا مبقاش جسمي، لان كتير بتشوف اطفال بيجي لهم ما يسمى بحمى الجفاف. حمى الجفاف اللي هي الطفل عامل زي الرادياتير، كميه الميه فيه كبيره جدا. اول ما الميه دي تقل يبتدي حركه جسمه تعلى ويسخن، وتبتدي تدي دواء سخونيه، بدا الجهاز العصبي يتاثر. الاسوأ الكلى تبتدي تتاثر طبعا، وتشوف البول بتاعه بدا يدي لون. بول الاطفال لازم غالبا ملوش لون، يعني شفاف زي الميه او اصفر خفيف جدا لا يرى يعني. اول ما يبقى له لون معنى كده البول بدا يبقى مركز، هنا خطوره. يعني بدات الكلى مش لاحقه ان هي تتخلص من المواد الضاره اللي فيها، فيبتدي اللون يغمق يغمق يغمق. طبعا دي علامات خطر على الكلى، وفي ناس بتوصل مراحل اسوأ من ذلك. بالاضافه للجفاف، يعني في حاجه اسمها حمى الجفاف، اطفال تسخن وتفقد سوائل، الجهاز العصبي يتاثر ويحصل مشاكل اكتر. كل ده عشان ايه؟ خايف ان انا عملت الغطا كده يجي له برد، وعملت مش عارف ايه كده، ان انا اصلا بدفيه زياده عن اللزوم. بالظبط كده. فانا اصلا بخليه يعرق ويتفطس ويطلع ويمكن ويمكن اول ما كنا بنشجع الامهات ان هي التلامس بقى. احنا عندنا لازم التلامس بنقول عليه سكين تو سكين. سكين تو سكين من لحظه الولاده، اول 3 أو 4 شهور ده لازم يبقى متواصل.
ما افصلش الطفل عني. لو اقدر ان انا اشيله في شياله زي الكنجرو كده، احاول زي الكنجرو وامشي بيه في البيت افضل. التلامس ده هيخليه اهدى، هينام احسن، هيبقى وزنه يبقى افضل، هيبقى مطمن اكتر. هيبقى ايه وزنه؟ وزنه يزيد احسن، لانه لانه ما يبقى لوحده ويتحرك اكتر آه لانه هو خارج من مكان محتويه. فلما بيخرج لمكان هو جسمه متحرك كتير فيه بيبقى مش مستقر وبيعيط اكتر وبيتهز كتير وبيفقد سعرات حراريه ومبقاش مرتاح. بعض الناس عشان تتغلب على ده تلفوا لفه كبيره كده كانه يعني زي موميا موميا ده عشان بيسكت فعلا، بس طبعا مش ده الطبيعي، هو كان اصلا موجود جوه بتاع. حتى في الاطفال اللي بتخش الحضانات التمريض بقى فاهم قصه، يعملوا له حاجه كده زي الحوايه. عارف الحوايه الستات بتشوف الارياف شالين زلع فوق راسهم ولافين حاجه كده برملها وعشان تحطوا فوقيها الزلع، دي اسمها حوايه، اسمها كده. فبيعملوا حاجه زي كده بس بشكل الرحم، عارف شكل الرحم، شكل الكمثريه، ينيموا فيها الطفل تلاقيه اهدى، ما تتحركش كتير، ما تهزش كتير بتاع. فلما الام بتبقى شايله الطفل في محتوى زي كده تتحرك، بيحس ان هو لسه في بيهدى. بالظبط كده، تلاقيه بيتخض بسرعه لو اتساب لوحده. ودقات قلبها ودقات قلبها سماعها بالظبط كده لو متعود عليها، وريحه الام وريحه اللبن وهكذا. فده طبعا بيبقى سكين تو سكين اول 4 شهور مهم جدا بالنسبه للاطفال، وبالتالي ده بيقلل كتير ان هو يبقى قلوق ويتحرك ويتهز كتير ويفقد سعرات حراريه وما يحسش بالامان. وتبقى شايفاه اطفال كتير وهي نايمه ممكن يقشط، يرجع، يشنق، حاجه زي كده، لا بيبقى قدامها بالظبط، خليه قدامك ولازم ليه على طول تتحرك، تروح مكان، ترجع بيه وهكذا. بس حضرتك يعني قلت حته مهمه ان هو يعني عشان ناكد عليها الناس برضو، انت لما بتفقد عرق تفقد ميه وملح، فالتعويض مش هروح اكله مخلل طبعا يعني ارضعه بالظبط، نرضعه يا جماعه من 6 او من اول يوم لحد 2 سنين بالظبط. طيب لو انا ما دخلتلوش اكل، انا هسال بقى سؤال مختلف، الستات تتضايق منه مثلا عشان انا متاكد موضوع الاكل ده بيجي من الجده او من الجيش من الام يعني. لو انا ما اكلتوش 2 سنين اصلا، ما دخلتلوش اكل خالص، رضعته بس، هل ده سليم؟ هو طبعا بيبتدي شويه يحتاج عناصر اضافيه بعد 6 شهور. فطبعا اكيد دخول الاكل هيفيده، بس مش كل الاكل طبعا هيفيده قوي. يعني معظم الاكل اللي بياكله في الاول المسموح ليه حاجات فيها الياف، خضروات، فواكه زي كده، والسيريال بتخش من سن 6 شهور اللي هي توليفه الحبوب يعني. فطبعا دي بيبقى فيها قيمه غذائيه معينه، بس جزء كبير منه بينزل مش مضمون بس مطلوب لحركه الامعاء ويمتص منها بعض الحاجات والكلام. لو ما اكلتوش لا بيبقى فيه نقص في بعض الحاجات. في ترند بعض الناس تدي حديد روتين بعد 6 شهور ويقولوا ده ترند وماشي وبتاع. هو مفيهوش ضرر، بس اي حاجه باخدها حتى لو فيتامين لازم اقول ليه. يعني ممكن تيجي يوم تقول لك اديني فيتامين، ليه؟ نديله فيتامين، طب ليه؟ يعني هو ايه السبب؟ هو في مليون فيتامين وكل واحد له توليفته، اديكي ايه وما اديكيش ايه بناء على ايه؟ وحديد ليه؟ هو المقوله ان لبن الحديد في لبن الام بيقل بعد 6 شهور. بس هو اكتشفوا ان لبن الحديد في لبن الام متاح اكثر للهضم والاستفاده من ان انا ادي حديد خارجي، او بالتالي هو حتى لو نسبيا اقل في لبن الام لكن ما زال كافي بالنسبه لاحتياج الطفل. ان انا لازم اديله حديد، مش لازم. ممكن لو بدات غذاء متوازن ما بين الخضروات والفواكه والحبوب، توليفه الحبوب، يدينه الحديد اللي هو محتاجه بدون ما انا ازود حديد روتيني الا في حالات مرضيه معينه. اطفال مبتسرين مثلا بياخدوا حديد طبعا. اطفال مثلا ظهر عليهم علامات انيميا ممكن ياخدوا هكذا. هي يعني الفكره كلها انه الرضاعه ما فيش شك فيها يعني. وحته 6 شهور بغض النظر بقى دراسات فعلا عميقه جدا واثبتت ان ده صح، وكان الطفل اصلا تقبله للاكل بيكون بعد 6 شهور، يكون الطفل بدأ يتعامل مع الأكل بحواسه. يعني أنت حسين لما تتعامل مع الأكل تعامل بحواسك، تقعد قدام ترابيزة الأكل، أولا في ذاكرة وتذوق وشم ونظر ولمس، فالحواس كلها بتتعامل. الطفل نايم على ظهره اللي أنا بحاول أكله ده بيتعامل بلسانه فقط، فالحاجة اللي تعجبه ياخدها ويفضل ماسك فيها، تيجي تدي حاجة تانية ما يقبلهاش غير ما تعمل بأكل بحواسك. فانت لو جيت كده وانت قاعد وبنتكلم دلوقتي وجي حد من حط حاجه في بقك حتى لو عارفها هتتاخد،
لانك ما عملش معاه بحواسك بالنظر والشم وقبل ما تاخدها حتى لو انت عارفها. فما بالك بقى انت مش عارف. فطبعا لما يبتدي الطفل يبقى في وضع القعاد يبتدي يتعامل مع الاكل شويه ويوقع ويخبطه فضوله ياخده ويحطها في بقه يعني فاهم. فالتعامل مع الاكل هنا بيستخدم حواسك وده الطبيعي، ده الوضع الطبيعي، مش ان انا ابقى نايم على ظهري واحط اكل لمجرد ان انا لازم وعشان ايه. طبعا هي بتلاقي هوا كتير من الناس ان هي اكله بدري اريح من الرضاعه شويه مش عارف ايه، اكله بالليل بلع. بقى الترند التاني بقى ان انا اكله بالليل عشان ينام. ما هو بالليل كده الساعه البيولوجيه بتاعته لسه ما ظبطتش اصلا كده بالظبط. اودي له رضع صناعي عشان ينام، برضه ده ملوش دليل أصلاً. ان ناخد رضع صناعي الا بناء على عدم النمو اللي بيعتمد على تكرار متابعه وزن الطفل عشان نتاكد انه بينمو. وحته اللبن ما بينزلش قلناها خلاص، لا بينزل من اول دقيقه لو انا عايز بالظبط كده. ما بيجيبش لبن لما بشفط صدرنا ما بيجيبش لبن، لا طبعا لان التشفيط احنا قلنا تكوين اللبن بيحصل اثناء المص، فالهرمون تكوين اللبن بيفرز فبتصنع اللبن. اللي انا بسحبه ده بواقي اللبن المتبقيه في الصدر، مش ده يعبر عن الكميه الحقيقيه. ده انا لما بشفط بجيبش كميه كافيه، لا ده مش دليل خالص على عدم كفايه الرضاعه ولا عدم نومه ولا عياطه ولا انه ما بينامش كويس خلاص ولا ان وزنه ما زادش. لان الطبيعي معروف ان الطفل في اول اسبوع بيفقد حوالي 10% من وزنه اللي هي الميه الزياده في جسمه، وبعد كده بيعوضه بالاسبوع الثاني يبتدي اشوف فرق وزن عن وزن الولاده في الاسبوع الثالث. فما اقدرش اقول ده بعد يومين ثلاثه ده خس وما اكلش فلازم اديله حاجه خارجيه. فلازم ان انا اتابع كذا مره عشان اخد القرار الحقيقي انه يحتاج. كمان في ترند برضو طالع ان الامهات تشفط لبن منها وتخليه في برونه في الطفل ايوه تاني او تديهوله. او ممكن الامهات اللي بتشتغل او بتدرس ومضطره وظروف الحياه مش هنقول لهم لا، بس الكلام ده بعد كذا شهر مش في الاول. لكن اخده في الاول واحطه ببرونه برضه نوع من الراحه ان انا اشفطه واسيبه وبعدين اخش انام واي حد يديله الببرونه دي. ما هي ببرونه بمشاكلها بتعوده على الببرونه، ممكن يرفض الرضاعه المباشره لان الطفل له الملمس مش مجرد الطعم يعني. فده برضو من ضمن الترند اللي ممكن قد يكون ضار بالنسبه للاطفال. من ضمن الحاجات في الرضاعه عشان نقفل الموضوع، هل الرضاعه ليها توقيتات مناسبه من اول يوم لحد يعني هل بقى كل ساعتين كل ساعه كل 4 ساعات؟ مين اللي بيحدد المده دي وعلى اساس ايه؟ هي الرضاعه حسب الطلب، لما بيطلب رضاعه بيكون جاهز لقبول الرضاعه حسب الطلب. فالطفل لما بيطلب رضاعه بنديله رضاعه، توقيتات ملهاش توقيتات بالساعه ملهاش كلام. طبعا في بعض اراء لازم نظبط مواعيد الرضاعه والكلام ده، لان ممكن الرضاعه الغير منشده بيبقى تؤدي الطفل يبتدي معدته تتعب، يجيله مغص، الام نفسها تتعب وهكذا. لكن معظم من الطفل اللي بيكون يعني ما بيشبعش في الرضاعه او مش مثلا ما بيشبعش يعني بياخد ويسيب، ما يبقاش واخد ما يسمى بالالتقام الجيد. طبعا هنا بتيجي بقى خبره الايه استشاري الرضاعه الطبيعيه او ان نصيحه الطبيب اللي هو بياخد وقت اطول في الزياره الاولى مع الام. بتقعدي ازاي، بتسندي ازاي الطفل، قاعده مرتاحه، سنده كويس، حاطه مخده عشان ما تتوجعيش، تفضلي وضع مناسب. وضع الطفل يبقى ازاي، الوضع اللي هو بيبقى مقابل للصدر، ربنا خلق صدر الام اتجاه الصدر قدام وبعدين الحلمه مايله شويه والاسفل عشان تبقى مناسبه للي هيجي. قاعد قدامها متشال كده فوشه في اتجاه الحلمه اللي لقدام وجايه كده شويه ونازله لتحت لي شويه، فهي مخلوقه كده. فما يبقى متجه، طب نفرض هي عندها اتجاهها هنا وهنا، بظبط بحيث يبقى التقام الجيد مواجه ليه. زي ما انا بدي الببرونه بحطها له كده، نفس الكلام لازم الصدر تحط كده مواجه ليه، ما جيبهالوش بقى يمين وشمال وفوق وتحت، مش هيعرف يمسك ماسكه كويس. وحجه ان حلمه الام صغيره، لا هو بياخد الجزء الاغمق اللي حواليها عشان يقدر يمص ويسحب اللبن مظبوط. لو مسك الحلمه بس هيعض عليها ويمكن يقفل ممرات اللبن الرفيعه اللي بيعدي منها اللبن، فمش هيوصل له لبن كويس والام تتوجع، ممكن يبتدي يحصل لها تشوقات، فلا هو بيرضع كويس ولا. فلازم الالتقام الجيد عشان يبقى ده وبعدين طبعا كله يغطي الصدر بالظبط كده. وبعدين بشوف بقى اسباب عياط الطفل عشان مش كل حاجه مزعلنا في حياتنا ناكل يعني. ده الترند اكل لا طبعا شوف اذا كان عايز يغير حران مهم جدا، موضوع الحر ده مهم جدا جدا خصوصا في الموسم في الوقت اللي احنا فيه، او ساعات في الشتاء لو انا مش مغطيه كفايه. لو طبعا لازم بنغطي اكتر بس هو برضو درجه الحراره المناسبه، الجو اللي حواليه مغير، مفيش حاجه مقيداه، لبس ضيق عليه، زنق على هدوم وحاجات زي كده، فطبعا بيبقى الوضع المريح ليه. وبعدين في الاخر خالص يكون يعني الفتره المعقوله، ما بقاش مثلا بعد نص ساعه يعني اكيد طبعا لا مش هتبقى كده قوي مش بالساعه، بس طبعا يكون فاهم ان في اسباب تانية للعياط. القلق الليلي، توتر الليلي، في اسباب كتيره بقى تسكت بيها الطفل.
مش من ضمنها الادويه. يعني الادويه دي بتبقى اخر حاجه. ودايما حتى في نظريات بتقول ان عياط الطفل بالليل مش مغص. يعني في نظريات تقول لا ده مش مغص، يعني هو بيسموه مغص بس مش كل عياط الطفل بقى مغص. المغص بقى فيه الم شديد وصريخ متواصل وما اقدرش اسكته خالص. وبعض الناس يعني الخبراء قوي في الاطفال يقول لك الطفل اللي ما تعرفش تسكته بكل الوسائل، ان انا اشيله وامشي بيه واقوم امشي بيه واتحرك وبعض الناس تقول لك جمله طريفه، يقول لك اللي ما يعرفش يسكته جدته يبقى مغص، لان الام بتبقى وهي شايلاه متوتره ومشدوده، وتعبيرات وشها بتفرق، تعبيرات الوش بتفرق، ونبره الصوت بتفرق. عشان كده بنغني لهم نبره الصوت بتفرق. اسكت بقى مش عارف ايه بقى، تشنج الايد نفسها وهي شايلاه، توتر. فيقول لك حاسس بيها برضه. احد اساتذتنا الكبار يقول لك اللي ما تسكتوش الجده خلاص يبقى مغص، لانه يبقى كده ايه، هي بقى فيها كل ريلاكسيشن والهدوء، مش زي الام المتوتره اللي ما ريحتش وقايمه يعني من قيصري غالبا يعني قيصري وما بتنامش بالليل. ودور الاب برضه، ما الاب برضه بيبقى اهدى شويه، يعني الرجاله عامه بتبقى اهدى شويه يعني. والله بالعكس، ده الاب ممكن طبعا، بس الاب ممكن يكون خايف يشيله اصلا. وبعدين ده بيبقى عنده غلط وبيبقى عنده شغل الصبح. الراجل ده بيبقى عاده كمان يعني مجهد، ده بيبقى السبب الاساسي في الشكوى، ما بنامش. لكن طبعا اللي بيبقى فاهمين ان مش كل العياط بيبقى فيه القلق الليلي بيصاحب الاطفال، معظمها. في ناس بيسموه الترايمستر الرابع. يعني ايه ترايمستر؟ احنا بنقسم الولاده او الحمل 3 مراحل، 3 شهور 3 شهور 3 شهور. فتريمستر اولاني والثاني بيسموه التريمستر الرابع. يعني الناس يقول لك لسه ما كملش او معتبر نفسه لسه جوه او حاجه زي كده. ف3 شهور اللي بعد الولاده دي، في ناس تقول 3 مانثs كوليك، يعني 3 شهور. في ناس تقول ده كماله الحمل، وفي ناس تقول بس هي فتره بيبقى فيها عدم الاستقرار شويه في النوم وفي حاجات زي كده. طب كم سؤال سريع كده، الطفل بيشوف امتى بعد الولاده؟ الطفل بيشوف من ساعه الولاده، بس بيشوف كانك بتشوف من ازاز اللي هو المنغمش، وتبتدي تزيد وضوح الصورة أكتر كل مدى على مدى 6 شهور أولين. لكن بعد الولادة بيشوف ويميز الألوان ويميز الوشوش، بس هو ما يبقاش يقدر يتعرف على الأم كويس، بس لسه مش يميز الوشوش أو ما يركزش فترة طويلة، ومجال البصري بتاعه مش واسع قوي يعني، مجال البصري بتاعه محدود شوية، لكن بيشوف من ساعة الولادة. طب ايه الحاجات اللي ممكن تهدد الطفل؟ طبعا احتواء الطفل، لان هو كان في زي ما قلنا في محتوى مقفول عليه. فاحتواء الطفل ان انا اضمه من غير ما اكون ملبسه زياده، ان انا اتحرك بيه الهدهده من غير الهز العنيف. يعني الهز الكتير خطر على المخ. وفي طبعا يعني في بره ترند قوي ان انا دونت شيك بيبي، يعني تهزش الطفل. يعني في ناس من الهز العنيف قوي بيحصل لهم نزيف في المخ. حصل نزيف في المخ في اطفال كتيره. فانا الهدهده البسيطه اللي بتحرك بيها وانا ماشي، بحس ان حركتي وانا ماشي في سراير كده بقى دلعك بقى اللي هو السرير بيتحرك كده بالبطاريه، يعمل هزه خفيفه قوي. ده الهدف يعني، ان انا ممكن وانا ماشي دي يؤدي بالغرض. الشيل والانضمام ليا والحركه الخفيفه والرضاعه لما يجي وقت الرضاعه، تمام. وايه تاني؟ يعني ده طبعا درجات الحراره الجو وهكذا. السنان بتبدا تطلع امتى؟ السنان رينج بتاعها من 6 شهور، ممكن رينج يمتد 3 4 5 شهور. يعني التوقيت مفتوح شويه. التوقيت يعني هي بتطلع في 1000 يوم؟ تبدا تتكون في 1000 يوم. بتطلع. وطبعا بيحصل بقى عيط ويقول لك اصل بيسنن أصلاً. مش قوي زي ما واخده. يمكن كان قبل ما يبقى فيه تفسيرات طبيه لامراض الاطفال كان كل شيء بيعزل الاسنان. وطبعا اي حاجه زي مغص، اي حاجه ده فزي برضو لانها بتقعد تطلع من 6 شهور لحد 2 سنين وشويه. فاي حاله مرضيه تحصل في الفتره دي يقول ده بيسلمه اكيد. طبعا سنه بتطلع وسنه طالعه وسنه جايه هتطلع. فالفتره دي كلها سنان شغال. بس هي بتوجعه بجد؟ يعني بتوجعه؟ هي توجع شويه يعني احيانا، واحيانا لا. احيانا ما تحسش، ما تشوفهاش اصلا يعني. لسه طالعه صغيره ما تحسش بيه، ملهاش الهاله اللي حواليه. ويمكن طبعا في بعض مفاهيم انه بيعضعض، يبقى بيربي، يبقى بيطلع. هو الطفل يبتدي يستكشف ايديه، ممكن الشهر الثاني الثالث يمص في ايده. ده بيديله احساس ان هو يعني بيبتدي يهدي نفسه، يسكت نفسه. لان بيحس طريقه المصمصه بتاعت الرضاعه. لا يعني في احساس 2 مع بعض. الاحساس اللي باللسان ده حس، ويحس في الجلد بتاعه. يعني هو بيحس من حتتين، فده بيهدي شويه. يبتدي بقى يحب الحركه دي. فلما يبتدي يحط ايده بقه كتير يقول لك ده بيبتدي يربي اسنان.
ولما يحط ايده بقه كتير طبعا اللعاب بيزيد افرازه، مم. رد فعل الطبيعي، فيقول لك ده بيريل بتاع. حقيقي ما لهمش ارتباط قوي يعني. لكن بالعكس ده هو بيعملها، هو بيدلع نفسه اصلا. بيسكت نفسه، بيسكت بينيم نفسه. نفسه، بيبتدي يستغنى شويه عن ان هو يطلب يتشال او يرضع كل شويه. امتى تقلق ان الطفل ما بيتحركش، يعني ما اخدش السيتويشن بتاع ان هو يبدا يحبي، ده مشاش يا دكتور؟ امتى تقلق؟ سيبك من كلام امهات، اكيد انا عارف او عايز تمشي تمام. يمكن احد اساتذتنا الكبار هو استاذ مصري بس هو في امريكا، وحقيقه يعني مشرفنا جدا في امريكا، كان يقول لك يعني الطفل لازم يعملوا له حفله اهم من حفله عيد ميلاده يوم لما يمشي. لا، يوم ما يقعد، يوم ما يقعد ويمد ايده ناحيه رجله كده، ده يعملوا له حفله اكتر من عيد ميلاده. اشمعنى؟ لان ده بيبقى شامل كل الجهاز العصبي بتاعه. ده كده طمنت على كل مسك حاجة. ظهره ومسك راسه وبدا بيحرك ايديه وشاف يعني، فدي تضم كل الفرحه اللي في الدنيا. ودي الحاجه الستاندر في يعني حاجه الثابته في الاطفال. لكن بقى اللي قبل كده في سؤال برضو ما سالتوش، يعني طفل بيتقلب امتى؟ مش شرط يتقلب، دي مش دي اوبشن. طب يحبي ولا لا؟ دي اوبشن برضو، مش شرط يعني. ممكن ما يحبيش بالظبط كده. فممكن ان انا القعاد دي اهم مرحله فيه، ما قبلها وبعدها مش مهم يعني. وبعدين يقف امتى يمشي امتى لا مش شرط، حتى المشي رينج لحد 1.5 سنة ممكن يعني براحته. بالظبط. بس اهم حاجه انه يكون يقعد، انه مسك نفسه في القعد، دي تطمنك على دي كل. امتى بقى اصلا الفتره دي؟ اللي هي الشهر السابع الشهر الثامن. انا 6 ممكن اسنده برضه. طبعا، لان بعد شهرين 3 مش هيطيق يسيب على السرير كتير. فساعات انا قاعد نص قاعده زاويه 30 درجه كده، اقعد جنبي مثلا عشان عايز، او مسنود عليا او في كرسي بتاع البيبي طبعا. بس ما ياثرش عليه. لا خالص، بالعكس الاطفال يمكن اللي بتقشط كتير او بترجع كتير بيبقى وضع 30 درجه بس مش مخده. يعني الاطفال ما تنامش على مخده خالص. وخد بالك ليه؟ لان هو راس الطفل مختلفه عن الاطفال يعني الرضيع اكتر من الاطفال الكبار. لان نمو المخ بيبقى اسرع في الفتره دي. يعني ال1000 يوم ال1000 ليله دي وليله هي ال1000 يوم الذهبيه دي، يمكن 80% من او 60% بالظبط يعني تحديدا من نمو المخ في الفتره دي. بكل خبراته، بكل احاسيسه، بكل حالته النفسيه، 60% نمو في الفتره ال1000 يوم اللي هي الحمل والسنتين. الباقي كله في الفتره اللي بعد كده. والنمو يعني تتخيل ان انت مثلا الوزن بيزيد كل شهر قد ايه، والطول بيزيد قد ايه، والنمو المخ. عشان كده تلاقي راس الطفل المولود طويله لورا كده، واخد بالك ازاي؟ لان المخ ده نمو في الفتره دي. وبعد كده يبتدي خلاص الطول ده يبتدي تتدور الراس. ولذلك النمو الراس لورا كده ما اقدرش انيمه على مخده، لان هتبقى راسه متنيه. لما احط مخده مع بروز الراس هيبقى تاني رقبته، فهنا النفس هيبقى مقفول شويه، فخلي راسه تبقى راجعه، فراسه سوى السرير على طول، ما تحطش على مخده الا بعد ما يكبر. يقولوا بقى دي مخده الرضاعه عشان ما يشطش، لا يعني راسه سوى السرير. وعاده بيبقى كمان راسه على جنب، عشان الناس تقول لك خلي راسه في النص عشان راسه تتساوى او عشان بتاع. لا، هو هيفضل يعني راسه على جنب لحد ما يعدي 2-3 يبتدي يعدل راسه بقى في النص وهكذا. طب هو يعني انا افتكرت حاجه كده، كنت شرحت لي قبل كده تكوين الراس نفسها بتاعت البيبي، ودي الحاجات برضو الناس بتخاف منها طبعا. ساعات البيبي يتقلب واقع على الارض، طبعا يعني ربنا بيسترها في الاغلب وما يحصلش حاجه وكده، وبتخاف. فان في ناس كنت تقول لك ايه، هو اصلا العظم هنا بتبقى راسه عامله زي الجيلي كده، او مش جيلي بس حاجه بتبقى مطاطيه شويه. تكوين عايز تشرح لي كده هو طبعا يعني يعني المفروض ما اخليش طفل خالص اصلا دي، لان طبعا وقعه تبقى مش حلوه يعني، طبعا تبقى ضاره بالنسبه له، يحصل مشكله في المخ يعني. فدي لا تجنبها اساسا يعني. مش معنى ان هو طبعا المخ عظم الراس، السؤال اللي حضرتك سالته، ان عظم الراس عباره عن قطع متجاوره، جزر متجاوره كده، وفي بينها فراغات مفتوحه تسمح الصوره دي تسمح بنمو المخ. يعني المخ بينمو بسرعه جدا زي ما قلنا 60% في الشهور دي، فبتسمح بتمدد المخ. يعني افهم انه هو كده المخ عامه بيكبر بالذات في ال1000 يوم اللي في الاول ده، بيكبر بقى على يعني اساس بقى بيكون خلايا المخ والكلام ده يعني. هو في مراكز اصلا في المخ يعني دي اصلا بتتكون وكمان يعني بتخزن معلومات من هو داخل الرحم لسه. بدليل مثلا حاجات زي الأطعمة، ممكن بيستطعم الأكل الأم بتاكله،
وبيخزنه كذكرى. لو الام بيبقى فيه توترات في الاول في الولاده في الحمل فده بيشغل من الاول. يعني في خلايا متكونه، في مراكز متكونه بتتكون طبعا تباعا يعني على مدى الشهور، لكن يعني وهي بتتكون اصلا بتخزن. مش مثلا بتجيب الكمبيوتر وتحط البورده وتحط الهارد وبعدين تخزن عليه معلومات او تنزله سوفت وير، لا ده هو بيخزن وهو بيتكون. والمعلومات دي والذاكره دي متخزنه معاه بعد الولاده، وبتخزن في ذاكره مثلا ريحه لبن الام، فبعد الولاده بيخزنها. يبتدي يعرف الوشوش تدريجيا، الاصوات يميز، يبتدي لما يشوف وش الام خلاص خزنه، يبتدي الوشوش اللي بعديها. يعني في الشهر الثاني يبتدي يعرف الام، يبتدي يعرف الناس الثانيه وكذا. كل دي ذاكره شغاله بتخزن ده وبتخزن ده وبتخزن ده وهكذا. فنمو المخ وتخزين الذاكره بتاعته والعوامل النفسيه والعوامل يعني الذكاء نفسها وتنميه الذكاء بتاعته والاحساس بتاعه بالام، تلامس الجلد اللي اللي قلنا عليه في اول 3 شهور، الاحتضان المستمر بشكل الرضاعه، اثناء الرضاعه تواصل مع الام، النظره في عين الام نفسها. يمكن تواصل مع الام كمان من ضمن الحاجات اللي هي بتحصل في الدقائق الاولى. يعني يقول لك الطفل ده مغمض على طول في الاسبوع او الاسبوعين الاولانيين، لكن في دقائق كده بيفتح عينيه بعد الولاده. طبعا دي بنفقدها في القيصري شويه، لان الام تكون هي نايمه نفسها، لكن التواصل ده مهم وله فايده. يعني ان هو يفتح ويبص حواليه ويشوف الاول وش بيقابله، بس ما بقاش ميز قوي الوش، بس التواصل البصري ده له مهم بالنسبه للطفل. طبعا التواصل اثناء الرضاعه كانوا زمان يفصلوا الطفل ويديله المرضعه او ياخدوه اوضه تانية او لا، طبعا تواصل متواصل، يعني تواصل مستمر بدون ما يبقى فيه تقطيع بيبقى افضل. وبالتالي كل دي تكوين للمخ وللذاكره والذكريات والخبرات والحاله النفسيه.